السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وصحة وسلامة. اليوم درس جديد، او اللي ما يعرفه هو كيفية انشاء العربات. واليوم راح نشرح لكم عليه كثر طلبات عليه، وان شاء الله راح تستفادون كيف ننشئ العربات، وكيف انه نحصل مثل ما جاي تشوفون نحصل ادوات العربات حتى نقدر نستخدم العربة. أنا اليوم راح أشرح لكم بالتفصيل، وراح حاليا أمامكم عربة، ومنين نحصل أدوات العربات حتى نقدر ننشئ العربة. مثل ما جاي تشوفون هنا أنا عندي هنا 2 عربة ومفعلها على 2 فيلق، وراح أنشئ عربة هسه قدامكم حتى يصير الشرح واضح. تروحون على إنشاء العربة، بعدين تختارون. أولا راح أشرح لكم هنا أشياء مهمة. طبعا هذه المركبة الصحراوية، هاي المركبة الصحراوية الطائر، هذه فقط تحصلها من خلال الحدث. لأن الحدث هو شوف من بسالة الصحراء، وهذا الحدث حاليا اللغة ما أعرف راح يجي مرة ثانية أو ما يجي، لأن فقط بالحدث لازم تشتري. أما هذه المركبة النجمة الطائرة تقدر تحصلها، وأما المركز الغرمزي أيضا تقدر تحصلها، لكن تروح من الشارع التجاري مثل ما جاي تشوفون. هذه هنا لازم تشتريها بالذهب حتى تقدر تفتحها، أو من الحصن يظل تهجم بالحصن، وهذا راح ياخذ أيضا فترة طويلة، أو من السوق السوداء أيضا ياخذ فترة طويلة. احنا حاليا هذه طبعا مركبة السحابة الطائرة اجت جديدة، لذلك لحد الآن ما مفعلة، ومع الوقت يمكن تتفعل إن شاء الله. مثل ما تشوفون يقول لك لازم تحصلها من درب النجوم، ودرب النجوم بعد ما مفعل. والمهم انه راح نشرح لكم كيف انشاء العربة. لا احنا نقدر حاليا ننشئ عربة مركبة النجم الطائر مثل ما جاي تشوفون. مثل ما قلت لكم هذا مركز السحاب الطائر. بعد ما انفعل ان شاء الله راح يتفعل بالايام القادمة. ما اعرف شو وقت يفعلونه وشلون يخلون ادوات هذه الطائرة في باقي السوق او مع الحصن. خلينا نشرح هسه حاليا على الطائرة اللي هي في رقم 2، مركب النجم الطائر. راح ننشئ عربة مثل ما جاي تشوفون. لما تضغط عليها يطلع لك مثل ما جاي تشوف جوا. ما عندنا الطائرة مثل ما جاي تشوفون، هذا اللي بالأحمر ما عندنا، فراح احنا نشتري. طبعا عندنا خيارات كثيرة نقدر نشتري. مثل ما تشوفون إذا أضغط عندك أغراض التحالف، وهي مهمة جدا. راح أروح على أغراض التحالف، ولازم تتبرع للتحالف كل يوم. كل يوم تتبرع للتحالف حتى تقدر تحصل نقاط التحالف، لأن تفيدك في أغراض التحالف. تقدر تشتري مثل ما تشوفون. تقدر تشتري حتى مثلا البطل دافنشي مثل ما جاي تشوفونه. هذا بطل دافنشي تحصل القطع مالته وتطوره، لان دافنشي مهم جدا. فلازم تتبرع للتحالف حتى تحصل نقاط كثيرة. حاليا احنا درس الطائرة مثل ما جاي تشوفون. هذه هي الطائرة. راح نشتري. هو ايش قد طالب من عندنا؟ نرجع لورا مثل ما جاي تشوفون. يطلب من عندنا 50 قطعة حتى نقدر نفعل الطائرة. راح نشتري لنا 50 قطعة ونفعل الطائرة. هذه 50 قطعة مثل ما جاي تشوفون. اشترينا لنا 50 قطعة وراح نفعل. ندوس عليها مثل ما جاي تشوفون تفاعلت. طبعا يطلب من عندنا وقت حتى يتفاعل ساعتين. انا راح اسرع لان ما اريد اشرح. واضغط عليها حاليا مثل ما جاي تشوفون. حاليا راح يبدي تفعيل الطائرة. خلينا حاليا هسه شلون نسوي. مثل ما جاي تشوفون عندنا كابينتين، هذه الكابينة وهذه الكابينة. راح نشوف شنو عندنا. مثل ما جاي تشوفون المخطوطات اللي عندنا اكثر راح نفعلها. اذا ماكو راح نشتري ونضطر نشتري. ما جاي تشوفون ما عندنا حاليا، كلها صفر حتى نفعلها. اعتقد انه احنا نقدر نشتري الصالة الخشبية. ايضا نروح على مخطوطات الصالة الخشبية. ايضا من اغراض التحالف نقدر نشتري المخطوطة الصالة الخشبية. هذه هي. ما جاي تشوفون يطلب من عندنا 20 قطعة. راح نشتري 20 قطعة ونفعلها. مثل ما تشوفون نرجع من جديد ونضغط. حاليا فعلت
وهذا يبدي بناء الصالة الخشبية. تظل تبني انت بيها مثل ما تشوفون. انا راح اسرع وابني واطورها مع الوقت. ياخذ من عندك طبعا موارد مثل ما تشوفون. طبعا هنا التعيين، تروح تعين دائما، تضغط على هذا، شوفوا مثل الجندي يم الإزالة، تعيين بنقرة واحدة. يعني لما تضغط تقدر تعين الجيش. لازم نروح نعين نوزع. تضغطون على توزيع العربات ونشوف منو اللي اي الفريق تحب انت تخليه حتى يتوزع عليه العربة الجديدة. احنا راح نخلي هذه ووزعت عليه. ثاني شيء يقول لك تعيين بنقرة واحدة اللي في صف الإزالة. لاحظوا راح تنملي الغرف لما نعينها مثل ما تشوفون. شوفوا اجت الأبطال تلقائيا، بدل ما انت تروح تعين من نفسك، انت تضغط ضغطة واحدة ويتعين عندك تلقائيا. نروح على التعديل مرة ثانية فوق ونطور مثل ما جاي تشوفون. هذه طبعا انا ضغطت على توزيع، وانت تضغط على اذا تريد تفكك مثلا العربات الطائرة تقدر تفككها من هنا وتاخذ كل الموارد، يرجع لك كل شيء. اما اذا تريد مثلا تبدل، اذا عندك مثلا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم مثلا تبديل، تروح على التعديل وتضغط مثلا انا ما اريد هذه العربة، اريد ان ابدل مثلا الصالة الخشبية مو باللون الارجواني، اريد ابدلها باللون الاصفر، او ابدلها باللون اللي هو الاحمر مثل الابطال الالوان. يعني شيء اقوى من شيء. عندك اللون البنفسجي والاصفر الذهبي اللي هو الملحمي، وبعدين يجيك الاسطوري. مثل ما جاي تشوفون هاي صارت القيادة عندك، هذني اسطوريات. هذا شوية صعب راح تقدر تحصل عليها. من الصعب انك تحصل على الاسطورية، لان بالحدث فقط تقدر تحصل عليها. اما عندك هنا مثل ما تشوفون لما نريد نسوي تفكيك راح يعطيك كل شيء. انت لما تسوي تفكيك راح يعطيك كل شيء. انت شو تسوي حاليا؟ تظل تطور بهذه لحد ما انت تجمع القطع وتظل تبني بيها وتطور بيها. وهذا انشاء العربة على نفس الشيء. تروح همينة تعيين مثلا ترجع لها ورا، تروح تجمع المخطوطات او انشاء العربة من جديد، وتسوي هنا انشاء وتلغي، او تروح لاغراض التحالف وتشتري لك ايضا 50 قطعة. انا حاليا ما عندي، فقط للشرح مثل ما جاي تشوفون. حاليا هذه هي الطريقة اللي تنشئ بيها العربات مثل ما جاي تشوفون. وعندك قلت لك مثل ما قلت لكم لما تضغط عليها تقدر تعين، او تقدر ايضا اذا عندك مثلا ملحمي حصلت قطع او حصلت اسطوري تقدر تغير وبنفس الليفل يبقى. يعني فقط يصير تغيير، مو تروح تحذفها، او مثلا من الناس تسوي ازالة وتلغيها كلها مثلا، مو من العفو. تروح من هنا مثلا على التعديل وتسوي تفكيك وتلغي كل شيء، وبعدين تعيد من جديد حتى تفتح لك وحدة جديدة مثل هاي. لا، هنا أنا تقدر تبدل، يصير اكو تبديل يظل بنفس المستوى. مثل ما جاي تشوفون عنده هنا لما تضغط على الصالة هنا عندكم تبديل مثل ما جاي تشوفون، تضغط عليها وتختار مثلا اللي عندك اكثر شيء. مثل ما شفتوا حاليا انا طالع عليكم الدرس او الشرح العفو. فمثل ما قلت لكم تسوي تبديل وتضغط اذا عندك مثلا مثل ما جاي تشوفون، اذا عندك هنا كاملة هذه، او عندك كابينة المدفع اليسار فقط، أو إذا كاملة فقط تضغط تبديل راح يبدل لك كل شيء من غير ما تعيد البناء من جديد. واعتذر عليكم اذا طال عليكم الفيديو، لان انا مثل ما قلت لكم اعمل هذا الشيء من غير مونتاج. والصراحة حتى اتمشى احيانا اتمشى او اركض في الحديقة او شيء واسوي لكم هذا الفيديو، فاعذروني على التقصير. وان شاء الله اي فيديو اذا ما فهمتوا او شيء نعيده لكم بطريقة ثانية. هذا صور شرح كيفية انشاء غرفة العربات. ومثل ما جاي تشوفون ايضا انا راح اقدر اطور العفو، اقدر ايضا
ازيد تطوير هذه اللي الجديدة لازم دائما نراقبها، واضغط ايضا على تطوير حتى تزيد عندي القوة. كل ما طورتها تزيد عندك القوة، وعادي خليها انت طورها الى 20 21 22، كل ما طورتها افضل. بعدين لما تحصل مثلا عندك مثل ما قلت لك تحصل تضغط تبديل مثل ما جاي تشوف هنا. هنا لازم تبديل، بعد ما تخلص يطلع لك التبديل ما جاي تشوفون. خلص التطوير هنا حتى تقدر يطلع لك التبديل وتبدل اذا حصلت اي شيء، مثلا هذا الملحمية اللي هو بالاصفر، او اذا حصلت هنا عندك كابينة التصويب النشاب اللي هي باللون الاحمر، وهذا طبعا اعلى مستوى مثل ما تشوفون للهجوم عالي جدا. فعلى العموم هذا ما اريد يطول عليكم الدرس، هذا الشرح هو كيفية إنشاء العربات حسب الطلب. ثانيا أكو شغلة إنه الأصدقاء يقولوا لي ليش أنت تعمل فيديو بدقة غير عالية؟ أنا أعمل الفيديو بدقة عالية جدا، لكن أنتم أحيانا لازم تضغطون مثل ما جاي تشوفون الفيديو بدقة عالية. هذا الشرح اللي سابق مثل ما جاي تشوفون هنا، تشوفونه بدقة غير عالية، تضغط هنا على الجودة وشوفوا مثل ما جاي تشوفون على 720 تضغط عليها وراح يصير عندك الدقة عالية. هذا اللي يقول انه الدقة غير عالية. اما اذا تيجي تطلع الشاشة كاملة مثل ما جاي تشوفون حاليا الشاشة مو كاملة، بالاصبع مالتك من فوق اضغط على الشاشة وارفع ليه فوق مثل ما جاي تشوفون، تطلع عندك الشاشة كاملة وتقدر تشوف الشرح بالكامل. اتصور هذا الشرح حاليا اكتمل، واشوفكم بدرس جديد. وكتبوا لي بالتعليقات اذا تحبون اشرح لكم عن شيء ثاني، او تحبون اشرح لكم عن العاب اخرى. في العاب اخرى ايضا جميلة اذا تحبون اشرح لكم عنها. اشوفكم بدرس جديد وشرح جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسونا بالدعم واللايك.